السلام عليكم. الحلقة اليوم قلنا لكم بتصير للمتابعين. طبعا ما جاء فيها الا بس كم سؤال كذا وبنجاوب عليهم. واحد يقول في الحلقة وش الخلطة اللي او شو اسمها، كيف الطريقة يزداد يعني انتاج الحمام وكذا. ما في شيء اسمه حلول سحرية ابدا اطلاقا، ما في. اللي فيه ان الحمام او اي طير عنده غريزة الانتاج، هذه دائما اكررها. لو ما عنده الغريزة هذه كان انقرض من زمان. عنده الغريزة هذه، اذا توفرت له اذا توفرت الصحة مع المكان المناسب مع الزوج بينتج. ولكن الحمام والطيور الثانية إذا تحطهم في قفص كبير أو تطلقهم في محمية يضعف الإنتاج شوي. ليش؟ لأنهم يصرحون يمرحون وما يهتمون. في حالة أن مثلا الحمام حطيتهم في محاكر، ما أظن أن الزوج بيقعد لأسبوع ما يتزوجها، ما أظن، على طول. يعني أنا جربتهم في المحاكر، في بعضهم تو الفراخ يغرها ما بعد يعني اعتمدت على نفسها، تقد حط البيض وبدأ ينوم عليه. يعني في بعضهم يعني مجرد انك بس تحكر الحمام في مكان ضيق وتحط لهم. ولكن هذا له نتائج اخرى، له مثلا يمكن الحمام يشحم، وبذكر اسباب التشحيم وكذا، ويخف طريقة العلف وتنويع الاكل وتزين الامور، ينتج بكثافة كل الطيور. اللي يقول التشحيم اول شيء انت عليك كشف هل هو مشحم او غير مشحم، وتعرف وش معنى وكيف، وتعرف انه مشحم ولا لا. وبعدها نجيب الطريقة كيف تعرف انه مشحم. الشحم اذا بغيت تعرف اي طير انه مشحم، طبعا ما رايح تكشف على اللي عندك كله، بس اذا حسيت ان واحدة هذه ما تبيض او شيء لازم تستكشف. تمسكها، شفت البطن، تنتف لك كم ريشة كذا وتناظر لون الجلد. اذا شفتها في الصفار اعرف انها مشحمة. إذا صار لون الجلد أحمر يعني ذا فيه ما فيها شحم. إذا وصلت مرحلة التشحيم، نظر هذه الحين تاكل تراب والملح اللي أنا حاطه عشان ترون فوائدها. شو اسمه، إذا وصلت مرحلة التشحيم توقف العيش كامل. طبعا ما تسويه على الطيور كلها، لا، تعزلها، تتعامل معها على أنها مريضة، تعزلها في مكان ما في أكل، تعطيها كل يوم شو اسمها كوسة نية كذا، تقطعها، تبشر جزر، بحيث ايش ما نعطيها كثرة خضار، قطعة خس، ما نعطيها مثل الجرجير الخيار، هذه يسبب اسهال كثرته، وحنا في حاجة زي هذه. وتصير هذه الوجبة الصباح. وفي الليل الوجبة تاخذ لك حاجات بسيطة من الحبوب حقتها وتعطيها حاجات بسيطة مرة. يعني مثلا لو صارت دجاجة واحدة يمكن تعطيها مثلا 10 حبات 15 حبة قمح بس تكفيها، او مثلا 16 17 حبة بس كذا. الباقي نعوضه بايش؟ بالخضار. والخضار مش كلها اللي انا ذكرتها، مثلا تقطع لها تفاحة، هذه فواكه، مثلا تبشر لها جزر، نصف بيضة. على البيضة بعد فيه زيوت، فيه تشحيم، بس يعني عشان نعوض. شو اسمه، نكب الشاي. السلام عليكم. حطيت الشاي عشان نصور الحمام ونكب. يلا شو اسمه، بالطريقة زي هذه. يعني مثلا لمدة كم، 7 أيام 8 أيام، وبحيث ان الطير تخليه يمشي كثير. إذا صار دجاجة تفلته في البر، تفلته بأي مكان، تفلته في الحوش، في مكان ما عنده أكل. وتحط له في المويه خل تفاح، نقط خل تفاح مع المويه حقتها، بس نقط بسيطه خل تفاح. وكل 24 ساعه تغير المويه وتحط نقط. طبعا خل التفاح 2 3 ثم توقف تعطي مويه عاديه، ثم ترجع مره ثانيه خل التفاح، وتخفف عليه الاكل وتخليه يمشي. هذا هو العلاج. ولكن يختلف من طير لطيور. مثل الحمام الافضل تخليها تطير وترجع عشان تسوي رياضه على قولتهم، والدجاج تخليها تمشي. الطيور الصغيره تكبر القفص لها او تفلتها في غرفه. هذا هو العلاج. الان عرفنا طريقه التشحيم، الحين عرفنا علاجه. اللي يقول الدجاج وش فوائدها ومدري ايش وكذا، اذا كنت انا فاهم السؤال، طبعا فوائد الدجاج كثيره. انك تاكل فراخاتها، انك تاكل بيضها، انك تتاجر بها،
لها فوائد كثيرة، بس أنت وش اللي أنت تبغى منها؟ يعني كل شيء للشيء. في أحد يستمتع بشكلها وبصوتها هي والديك والفراخة، في أحد هواية، في أحد تجارة، في أحد يبغى يستفيد من أكل البيض، أكل الفراخة. كل واحد واللي هو يريد. بس من الضروري تنويع الأكل والمويه نظيفة. وطبعا العلاجات أنا قلت لكم علاج واحد شامل كل شيء، وذكرته لكم وصورته لكم وحطيته، بس ما أعتقد أن احنا نشره منكم. وسعره ب25 ريال. هذه من إنتاجي ذي. اليوم معطينهم خس. هذه المعالف شوفوا تراها زينة ذي. هذه بحيث ان الطير شو اسمه ما يفحط برجلينا. بس فيها عيب ثاني بقول لكم، اللي هو ان الطير احيانا يقعد فوقها وينزل عليها وصاخة، بس هذا هو عيبها. طبعا الفيومي القليد ذا 24 ساعة متوزي تحت القفص. ما هذه واحدة، هذه ثنتين. في واحدة منهم كبيرة بوريكم اياها، هي اكبرهم. هذا هي، اصبر شوي نشوف. طبعا هي هذه هي اكبرهم الحين. بدأت الحين تطلع مع الدجاج وتطاق مع الدجاج، وبدأت تقاشرهم. طبعا الطريقة الصحيحة للبيض، الحين شوف كيف مركبين البيض، لازم نقسمه، لأن مستحيل دجاجة تنام بالطريقة هذه. طبعا هم يرمون وبس. حلو انهم يعني عارفين الصناديق يرمون فيها، ولكن لازم نوزع، نحط في كل واحد تقريبا. يعني الدجاجة ما راح تنوم على أكثر من 14-15 بيضة. لو كثرت لها زيادة بيخرب أكثر. ليش؟ لأنها تنوم على نصه، ثم إذا احتر راح تنوم على النص الثاني، يرجع تنوم على النص الثاني، يتأخر البيض الانتاج وما يفقس كامل. جربتها، الأفضل تحط لك 14 12 13 على حسب حجم الدجاجة. في بعض الدجاج ياخذ أكثر على كبر حجمها، إذا نامت غطتك كامل. هذه هي الأفضل. ورقته عشان ناخذ، هذا واجد لازم ناخذ منه فرق. طبعا البيض هذا ما هو حق يوم ولا يومين للأمانة، يعني هذا تقريبا حق 7 أيام أو 8 أيام، تقريبا 8 أيام. طبعا أنا إذا تعدى 15 يوم 16 يوم شو اسمه طبعا لو في الصيف ينكبها على طول. في الشتاء أخليها 14 يوم أسبوعين عادي. ودائما أنا يوم كان الدجاج اللي قبل كانت الدجاجة إذا نامت على البيض تجي الثانية وتاخذ نفس الوضعية. على ذلك دائما تلقى ما عندك شيء راجن، وإذا رجنت واحدة رجان 2 3. هذه دائما فوق عشة الحمام، وهذه مسويت لي صدر دايم على ذا موقعة كذا.
الباقي هذا كله بلدي الدجاج. الحين لو لاحظتوا اكثر القنوات يصور لك يقول لك في الشتاء البيض ينقطع من الدجاج. لا والله ما ينقطع، ينقطع عندك انت شخصيا، عند غيرك ما ينقطع. ليش؟ طبعا انا ليش انا اذكر الكلام هذا؟ عشان الناس ما تاخذ معلومات خاطئه. البيض يكثر في الصيف وفي الشتاء. وامس بعد انا شفت بعد واحد عشة حمام يصور العشاش ويقول ناظروا ما فيه تفريق عشان الشتاء. لا انتم شفتوا المقطع اللي قبل، شوفوا الحمام عندي معشش واللي مبيض واللي مع فراخته. المقطع اللي قبل لا. ولكن ان الطيور قد تستنزف طاقتها في الصيف في البيض، ثم في الشتاء ما تقوى تبيض. ليش؟ لانه ما يعطيها لا فيتامينات ولا املاح. هذه الاملاح طبعا اذا قلت املاح ترى شو مقصود بها؟ مقصود بها الحديد، الزنج، الكالسيوم، شو اسمه، ايش بعد يجي لها 14 نوع. هذه متوفرة في الجسم. اذا قلنا الفيتامين طبعا الكالسيوم يجي مع ذولي مع الاثنين كلهم. اذا قلنا مثلا فيتامين بي، فيتامين بي 2، بي 12، بدال، سي، كل جميع الحروف حطها، ها كل بو هذه. اذا طاقتها انقضت في الصيف وانت ما تعوضهم يعني بتنويع الاعلاف وتنويع الخضار والفواكه، لان الخضار والفواكه كثير يجي فيها املاح. زين، اذا ما تنوع لهم اكيد بيتوقفون. الحمام اذا وقف بيض اعرف الكالسيوم قاضي، اعرف على طول. حتى الدجاج يكون الكالسيوم اللي عنده خلاص استنزفه. على ذلك لانه كل ما يبيض يستنزف، كل ما يبيض يستنزف من طاقته، يحتاج انك تعوضه. والسلام عليكم.